بمناسبة عيد الميلاد دعوني أشارك معكم هذه الخاطرة المترجمة. هناك رجل ولد في قرية غير معروفة كطفل لامرأة قروية. تربى في بلدة أخرى غير التي ولد فيها. اشتغل كنجار حتى 30 من عمره، وبعدها ولمدة 3 سنوات كان واعظا متجولا. لم يمتلك منزلا، لم يكتب كتابا، لم يكن له أي منصب، لم تكن لديه عائلة، لم يذهب لأي جامعة، لم يضع قدمه قط في أي مدينة كبيرة، لم يسافر قط أبعد من 200 ميل من حيث ولد، لم يقم بأي عمل من الأعمال التي ترافق العظمة، لم تكن له أي شهادات تذكر غير نفسه. حين كان لا زال في عز شبابه انقلب تيار الرأي العام ضده. هرب أصدقائه، واحد منهم أنكره، تم تسليمه لأعدائه، اجتاز سخرية المحاكمة، تم صلبه على صليب بين لصين. وعندما كان يموت اقترع قاتلوه على القطعة الوحيدة التي كان يمتلكها في هذا العالم، وهي رداءه. عندما مات تم إنزاله ووضعه في قبر مستعار جادت به شفقة صديق. 19 قرنا طويلة جاءت ومضت، واليوم لا زال هو محور الجنس البشري ورائد عمود التقدم. لا أبالغ إذا قلت أن كل الجيوش التي صارت، وكل القوات البحرية التي تم تكوينها، وكل البرلمانات التي عقدت، وكل الملوك الذين ملكوا، كلهم مجتمعون لم يؤثروا في حياة البشر على هذه الأرض مثلما أثرت فيها تلك الحياة الوحيدة.